أتيت إلى مؤسسة فيها الكثير من الموظفين وصلوا إلى سن معين ولا يرغبون في العمل. يعني حبيت أو ما حبيت احنا ما احنا مداومين، فواجب علينا ان احنا نتخذ اجراءات قانونية فيهم، واجب ان احنا نحط يعني نطبق القانون على هؤلاء، وهم اعتادوا بمرحلة من المراحل على خمول معين، إلا أن احنا اليوم فتحنا باب التوظيف وأتانا بما لا يقل عن 1800 متقدم كويتي من خيرة شباب الكويت، عندهم الطموح مثل الطموح اللي احنا جايين فيه بالمؤسسة وأكثر. هذول اللي راح ياخذون المؤسسة. احنا ما نبخص بحق الموظفين اللي كانوا موجودين، ولكن وصلوا إلى سن معين احنا نقول ان آن الوقت ان هم يعني يتقاعدون مثله، وهذه مسيرة الحياة. نعم. يعني لو دامت لغيرك ما اتصلت إليك، يعني واحنا واجب علينا ان احنا كلنا يوم من الايام نسلم هذا الكرسي الى من يأتي من بعدنا، وهي امانة بالاخير. لذلك حوربت ابو عبد الله في بداية اتخاذ هذه القرارات. انا يعني ما اشوف اني حوربت كثر ما اني انا اشوف ان دخلت عليهم ببيئة جديدة، فصار في نوع من الانكماش من بعض الموظفين. أتى يوسف العبد الله ليطبق العسكرية علينا، ارجع إلى الحرس الوطني من أين ما أتيت، ومن هالكلام هذا اللي كان يثير واحد أو اثنين أو ثلاثة من الموظفين اللي يعني بالتواصل الاجتماعي، إلا أن الكثير من الموظفين الآخرين لا، قالوا يعني هذه بالأخير منشأة ليس حكرا على فلان أو فلان، ولا هي ملك على فلان أنه يمشيها على كيفه أو فلان أنه يمشيها على كيف. هذه مؤسسة حكومية، واجب علينا يعني ومرفق هام، واجب علينا أن احنا نمشيه بالساعة، واللي يبي يشتغل أهلا وسهلا، واللي ما يبي يشتغل الباب عندنا بالمينا يوسع سفينة مو جمل، سفينة. فهذا الأسلوب اللي احنا أتينا فيه، وبالعكس فتحنا ما يبنى شيء احنا من عندنا جديد، احنا طبقنا القوانين. نعم. لا أكثر ولا أقل.